السلام عليكم ورحمة الله طلابنا. هسه راح نكمل المحاضرة للجراند اندكس. احنا ما اخذنا بالمحاضرات السابقة انه شنو هو الجراند اندكس وهو شنو الستيب اندكس للفايبر، وعرفنا انه اكو اشياء هواي تفرق بالباندويث يعني بهواي اشياء بالقوانين. فانتم مثل ما تعرفون احنا قلنا الجراند اندكس انه يكون الكور مختلف بالريفراكتيف اندكس، يعني من يكون عند المنتصف انه اعلى ريفراكتيف اندكس، وعند الطرف ويا الكور ويا الكلادنج يكون اقل ريفراكتيف اندكس بس اكبر من الريفراكتيف اندكس مال الكلادنج. هسه راح نجي نشرح انه شنو القوانين. انه هاي ريفراكتيف اندكس للكور انه 1 ناقص 2 دلتا. الدلتا تختلف بين الريفراكتيف اندكس وبين الكور. الدلتا مال الجراند اندكس يكون بها تربيع، والدلتا مال ستيب اندكس ما يكون بها تربيع، يعني تختلف القوانين القصدي مالتها. وانه الشرط مالتها انه تكون الراديال ديستانس اكبر او تساوي، يعني انه لازم تكون انه اكبر من الاي. وهنا بحالة انه الكلادنج اوكي انه الان 1 ماينس دلتا تساوي الان 2، وهذا تكون انه راديال ديستانس اكبر من الكور راديوس. طيب مثل ما شرحت لكم قلت لكم انه الاختلاف بين الجراند اندكس والستيب اندكس هذه الحالات. In the grand index the fiber is incident light will propagate when the local numerical aperture at the distance r from the axis. Numerical aperture r is actual numerical aperture and A0 the local numerical aperture is given. يعني هنا عندنا أول شيء numerical aperture للR، زين، هنا numerical aperture للR، وهنا إنه يقول لك يعوض مكان الR 0. فمع تطبيق القانون عوض إنه بمكان كل R 0. هنا عندنا numerical aperture تعرفوها إنه ال N1 square minus ال N2 square equal to square root. فهذا التطبيق انه من دخلها صارت انه 0 0. فمثل ما تكون انه قريبة انه النيوميريكال ابيرتشر للصفر تكون n1 سكوير روت 2 دلتا، وتقدر انه ترفع القوس اوكي وتخلي بمكانه نصف. احنا نكنسل numerical aperture for grand index decrease to the zero as it's move from the fiber axis to the core cladding. يعني مثل ما قلت لكم يوم مثل ما قلنا انه من الكور من منتصف الكور للطرف انه جاي يصير بها تناقص، زين. وهنا يقول انه numerical aperture هم ما تتناقص بالفايبر الجراند اندكس. هذا هنا يوضح لك انه الشرح شلون انه يصير به تناقص عندما تكون الالفا. احنا قلنا الالفا اذا كانت صفر فتكون على شكل مربع وهذا الجراند اندكس، بينما الستيب اندكس اذا كانت 1 فهي ترينجل، واذا كانت 2 تصير بارابوليك. فهذه انه الفاريشن للالفا. هناك اخذنا انه شلون تحسبون المود للستيب اندكس، وهنا راح نحسب المود للجراند اندكس. هذا القانون مالته. هنا الحكي عن الفايبر، السنجل مود فايبر، والبروبيجيشن والديسبيرشن والديلي الموجود، يعني احنا اصلا شارحين بالمحاضرات السابقة. هسه احنا propagation in the single mode fiber is advantageous because the single dispersion due to the delay in the different amongst the various mode and multi-mode
is avoided. Multi-mode step index fiber cannot be used for single mode propagation due to the difficulties in the maintaining single mode operation. Therefore, for the transmission of the single mode, the fiber is designed to allow the propagation in one mode only, while other mode is attenuated by the leakage or the absorption. For the single mode operation, only the fundamental LP01 linear polarization may exist. This single mode operation propagation of LP0 mode in the step index fiber is possible over the range. يعني الحكي هذا كله نحكي انه بالسنجل مود ما نقدر ندخل اكثر. انه صح انه يصير تغير بالاشاره، ما يصير بها تغير قوي بالاشاره، يعني بالبلصات. بالمالتي مود يصير عندنا يعني مثل تباعد بالاشارات لان اختلاف السرعه او تضيع علينا الاشاره، بينما بالجراند اندكس ماكو. فانه جاي يحكي لك انه والمودات الموجوده بها. وهنا the step index fiber possible over the range، يعني هذا الرينج اللي يستخدم به. The normalized frequency for the fiber can be adjusted within the range by reducing the core radius and the refractive index أقل من 1% in order to obtain the single mode operation with the maximum V number 2.4. The single mode fiber must have a smaller core diameter than the equivalent multi-mode step index fiber, but smaller core diameter has a problem of launching the light into the fiber, the joint fiber, and reducing the relative index fiber. يعني من المشاكل احنا حاكيين قبل بساعة كلهن عن الستيب اندكس والجراند اندكس والسنجل والمالتي مود. The grand index fiber can be also used for single mode operation with some special fiber design. The cut-off value of normalized frequency in VC is a single mode of operation for a grand index fiber is given by هذا الفي سي. اذا طلب عندكم الفي سي فانه تعرف انه هذا المادة هو هذا يكون كونستانت، وهنا التغيير عندكم بالالفا، والالفا احنا ماخذيها البروفايل اندكس. راح هسه نجي للاكزامبل a multi-mode step index optical fiber with the relative refractive index difference 1.5 and the core refractive index 1.48 to be used for single mode operation if the operating wavelength 0.5 micrometer. Calculate the maximum core diameter. احنا عندنا هنا المعلومات ونشوف شنو المطلوب من عنده المجهول. هسه يقول لك maximum V value for the fiber which is a single mode 2.4. normalize frequency core diameter. نجي احنا ماخذين هذا ال V 2 باي A numerical aperture over lambda. احنا ماخذين numerical aperture بالجراند اندكس، راح شوي يصير عندنا بيها اختلاف تدرون بيها. زين احنا نريد شنو هو الراديوس. خوش عندنا الفي معلومة وعندنا اللمدة هم معلومة هذه، والرefractive index والتغير بالرefractive index، فطلعت عندنا 1.3 micrometer. The maximum core diameter for single mode operation is 2.6 micrometer. فيعني في example كلش بسيط هذا. راح نجي لهذا الثاني a grain fiber with a parabolic refractive index profile. Core has refractive index at the core axis 1.5 and relative